السلام عليكم ورحمة الله. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الدجاج محمر وبدغميرة العراسات، ولكن الدجاج راه معمر بالشعرية الصينية ومفور في الكسكاس مع خبز ديال الدار حتى هو نشاركو معكم. نبداو على بركة الله. هنا عندي 4 ديال الدجاجات راه مغسولين مزيان، راكم كتشوفوهم كيشعلوا بالحامض والملحه، وشللتهم يعني 4 المرات ولا 5، وحيدت ليهم داك العنق اللي كيكون فيه بحال شي عرق ولا ما عرف شنو هو هذاك. المهم وداك الماده اللزجه اللي كتكون في الجناب هي اللي كتخلي الزفوريه. هنا عندي درت الربيع والحامض وطحنتهم في مولينيكس مع كاس ديال الماء. هنا كما كتشوفوا الحامض راه باقي عندي ما تطحنش مزيان، غنحيدو ونعاود نطحنو مره اخرى ونعاود نضيفو في البانيو، حيت به غادي نشرمل الدجاج. تما راه عندي حامض مصير، ماشي حامض خضر، الحامض مصير هذاك، ولكن درت تقريبا حامضه ونص بالقشره ديالها ماشي غير اللب. وهنايا غندير معلقه ديال السمن الحر، يعني حايل واحد شويه، ولكن ماشي ما فيهش الحروره بزاف. غادي نديرها معلقه، يعني معلقه عامره، حيت انا درت 2 المرات. صافي. وغادي نضيف معاهم كنور ديال الدجاج، درت انا 2 ديال الطاماط، وغادي نزيد عليهم التوابل. غادي ندير معلقه كبيره من كل حاجه، من سكنجبير، البزار، التحميره والكمون. راه ما كيداروش في الدجاج، هذه راه حاجه طبيعيه كلشي كيعرفها. كندير غير سكنجبير والبزار والخرقوم، يعني عرق والساشيات هذوك ديال الخرقوم كاغيط، يعني الملون الغذائي. وعندي حتى الزعفران زغبه، راه درتو في الكاس وضفت عليه شويه ديال الماء دافي باش يطلق داك اللون والمذاق وكل شيء. حتى الاخر عاد نضيفو. هنايا درت حتى شويه ديال القرفه، حتى هي في الترموله ديال الدجاج كتعطي مذاق زوين بزاف. وغادي نخلط الكل حتى نضيف زعفران زغبه وهذا الملون الغذائي. راه الا ما كانش هذا الملون ما كيجيش اللون ديالهم زوين. الا درنا غير الخرقوم الاخر بوحديتو هذا ما كيجيش زوين، ما كيعطيش داك اللون محمر، كيجي الدجاج ابيض. انا غادي نضيف بزاف حيت بانوا لي هاد الكويغطات فيهم غير شويه ما كافينش. غادي ندير 3 ولا 4 ديال الساشيات ديال الخرقوم. صافي. وهنايا غادي ندير داك الزعفران اللي قلت لكم، شتو غير الكميه قليله راه كافيه، ودرت عليها الماء دافي. صافي. وهنا راه طلق البنه ديالو، وغادي نخلط الكل بيديا، وغادي نشرمل دوك الدجيجات مساكن، وغادي نحاول ندخل ليهم تشرموله مزيان. هنا نسيت البزار عاد غادي نضيفو. صافي. ونخلط الكل مزيان مزيان. صافي. وغادي نشد الدجاجات ديالي مساكن، غادي ندير ليهم تبريمه تبريمه ديال الحمام. غنفركهم مزيان بهاد الشرموله وغنجمعهم هكا. صراحه غير غنجمعهم على ما نكمل وصافي. انا راه مازال غادي نعمرهم بالشعريه الصينيه، وغادي نخيطهم باش ما تفكش ليا ديك تخرج ديك الشعريه في الكسكاس ولا شي حاجه. هو الصراحه كنت باغا نطيبهم في المرقه، نشحر بصيله ونضيف الدجاج، ولكن خفت هذيك الشعريه تخرج وتولي ليا ديك المريقه كلها عامره بالشعريه. صافي تولي عندي سباكيتي بالدغميره د العراسات. اللهم تفاديا لهذا المشكل حاولت انني نفورهم في الكسكاس على صدرهم ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. وعاد ديك الساعه غادي نصاوب لهم التغميره ديالهم بوحديتها. راه كل شيء كاين في هذا الفيديو هذا، كل شيء واضح وباين، والطريقه كلها بالتفاصيل الممله.
صافي هنايا درت هاد الكاسرونه هادي، درت فيها الماء يغلي وغادي نضيف ليها الشعريه الصينيه. هذه العلبه الكبيره صراحه راه عمرت منها دوك 4 دجاجات وشاطت كميه كتيره. هاد المره الا بغيتو ديروا الشعريه الصينيه ديروا غير الباكيه الصغيره. انا ما عنديش الزيتون مقطع اولا لي شامبينيون حتى هما يمكن لكم ديروهم في التعميره ديال الدجاج. هنا عندي هاد الزيتون بالعظم قطعته حتى هو وغادي نزيدو على الشعريه الصينيه. وغادي ندير التوابل. صافي هنايا ها هو ضفت هنايا ديك الشعريه راه صفيتها مزيان وغادي نحاول نقطعها بالمقص طريفات صغار. هنايا باش ما نعاودش نضيف التوابل مره اخرى، ناخذ من هذوك الدجاج حيت شاطت داك العطريه وداك الشيء اللي باش شرملت يعني بقى لتحت في البانيو. بزاف هما اللي غادي نضيف، يعني راه فيه السمن فيه الحامض فيه التوابل كلها، القرفه زعفران زغبه. يعني ما نلقاش محسن من هاد التغميره هذه هي اللي نبنن بها ديك الشعريه الصينيه باش غنعمر الدجاج. صافي غادي ندير لهم بحال هكا ونخلط مزيان ديك الشعريه باش تدخل فيها البنه، باش منين تقسمي يا لاله داك الدجاج وتكوني كتاكليه يعطيك مذاق زوين في الشعريه الصينيه وتكون بنينه ما تكونش زفره. واحد الحاجه البنات، راه انا ما درتش الزيت في العطريه، ما كنديروهاش دابا كاع، ما كنديروهاش في التوابل. حتى تبغيو طيبوا الدغميره وديك الساعه ديروا الزيت البلديه والروميه بجوج. صافي هنايا غادي نولي طبيب جراح، غادي نخيطهم مزيان صافي باش ما تفكش ليا ديك هذيك العطريه تخرج وحتى الشعريه الصينيه. هذا راه خيط اليمونتير يعني غذائي ما تخافوش منه. صافي وحتى الرجلين حتى هما غادي نجمعهم بالخيط وغادي تشوفوا تبارك الله. عرفتي في الاخر الفيديو راه طابوا بقاو بحال هكا نيت، بقاو مجموعين ما تفكوا ما والو، يعني ما يحشموكمش مع الناس الا جاو عندكم ويتفرتت الدجاج. وفي نفس الوقت طابوا الصراحه الصدر ديالهم هشيش بزاف. نستمر بحال هكا نخيطهم كاملين وديك الساعه ندوزو للطريقه باش نصاوبوا الدغميره. هنايا بغيت نوريكم واحد الطريقه كيفاش تحتفظوا بهم في الثلاجه حتى النهار الثاني او الثالث باش طيبوهم. كاينه واحد الاشاعه كتقول ان الدجاجه الا كانت معمره بالشعريه الصينيه ما يصلحش ديريها في الكونجيلاتور اولا في الثلاجه حتى يعني تشرملي الدجاجه وحتى تبغي طيبيها عاد تعمريها بالشعريه. ما تخافوا والو، راه كتبقى هي ما كتطلق لا ما لا حتى شي حاجه. وكطيب وكتجي عاديه. المهم هانتوما شفتوا معايا الطريقه، ديك العطريه اللي شاطت ليا في البانيو راه درت كل ميكه درت فيها مغرف وعمرت في الميكات باش تزيد ديك التشرموله تدخل في الدجاج، وفي نفس الوقت ديك التشرموله هي اللي غنطيب فيها النهار الثاني، غنطيب فيها الكبادي والقناصي وداكشي. وهاد الطريقه هذه ديال هاد جوج دجاجات علمتهم حيت هما صغارين شي شويه، هادوك الاخرين كبار وهادوك موين يعني علمتهم. هنا البنات راه نهار الثاني راه درتهم في الكونجيلاتور ماشي حتى في الثلاجه لتحت حتى جمدوا وطلقوا، وعرفتي راه دغيا طابوا الصراحه وما وقع لهم حتى شي حاجه. واخا فيهم الشعريه ومخيطين ودرتهم في الكونجيلاتور راه بقاو عاديين ما كاين والو. صافي هنايا هذا الكسكاس كبير هز جوج، وحده موين وحده صغيره، وحده موين وحده كبيره، والكسكاس الاخر درت فيه وحده. شوفوا تبارك الله شحال ديال البصله غادي نقي. بغيت الدغميره بزاف، انا كتعجبني الدغميره تبقى شايطه ليا كاع اولا المهم كتعجبني الدغميره. هنا راه ما نقيتهم تغفر لي ربي الذنوب، عرفتي كتقتلني البصله في عينيا. هنايا عندي هاد الكبادي والقناصي والعنق غنضيفهم كاملين مع بعضياتهم في كاسرونه ونردهم يطبخوا غير واحد 5 دقائق. صراحه ما تنديرش الكبده بوحديتها الطبخ، كندير كل شيء تحيد منه الزفوريه
ويجيو زوينين. هنايا غادي نشد هاد البصله هادي، غادي نطحنها في هاد الهاشوار، وغادي نطحنها شويه رقيقه ماشي غليظه، باش ملي كطيب التغميره ما كتجيش ديك البصله هكا كتغزز، باينه غليظه بحال غير مشحره ولا شي حاجه. وهانتوما كتشوفوا هنايا هذه هي العطريه اللي شاطت من الدجاج، راه استغليتها ما غنضيعهاش. وفيها غادي نطيب دوك الكبادي ودوك القناصي والعناق وحتى البصله، وهنوريكم الطريقه كيفاش. المهم فاش رديت الدجاج كيتفور، قلت علاش لا نعجن شي شويه ديال الخبز ونصيفطو للفران ديال الزنقه. تبارك الله، الفران ديال العواد كيطيب الخبز زوين وكيحمرو من كاع الجوانب، وفي نفس الوقت كتقدري تقرصي الخبزه كبيره والطيب كتجي زوينه. بالنسبه للناس اللي بحالي عندهم الفران صغير، خصكي ضروري تعجني داك الخبيزات صغيورين. هنايا عجنتهم كبار وديتهم للفران، تتجي فيهم ريحه العواد، يا سلام يا سلام. انتم تشوفوا العجينه ديال الزربه خلط على اللو غير شي شويه صافي. وانتم تشوفوا معايا الطريقه ديال العجينه ديال الزربه. هنايا راه ضفت هذاك القناصي والكبادي وداكشي اللي كنت غليت في الماء سخون، وحتى البصله حتى هي اللي كنت درت في الهاشوار وقطعتها رقيقه صافي. وزدت هنا شويه ديال التوابل، البزار، السكنجبير، القرفه والخرقوم وشويه ديال السمن، وغادي نخليهم يطيبوا على خاطرهم. وها هو الخبز راه مشيت جبته من الفران وجيت. شوفوا كي جات تبارك الله، والله الا ريحته زوينه وكبار. شوفوا نص خبزه راه كليناها، باقي كاع ما برد الخبز. زوين زوين بزاف الصراحه. الخبز ديال الدار نعمه نعمه بالصراحه، احسن من الخبز ديال الزنقه، وفيه واحد الريحه وفيه البركه وكيشبع احسن من الخبز ديال الزنقه. وفي نفس الوقت راه صحي على هذاك اللي كيكون فيه السكر وكيكون فيه محسن الخبز. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كي جا صافي. هنايا الدجاج راه طاب في الكسكاس. وهنايا هاد الطبسيل درت 2 معالق كبار ديال الزبده، هذه ليليا العاديه، ودرت معلقه ديال الهريسه ومعلقه ديال لاموطارد، وخلطتهم مزيان بالفرشيط معكتهم. وغادي ندهن بهم هاد الدجاج. راه الصراحه الدجاج خليته منين طاب خليته حتى برد، عاد حيدته من الكسكاس باش تبرد وخدا راحته. عاد غادي ندهنو بالزبده وعاد ندخلو الفران باش ديك الجلده ديالو ما كتقطعش وكتحمر وكتجي صراحه زوينه مقرمله. صافي غادي ندهنو بهاد كما قلت لكم الزبده والهريسه ولا موطارد، راه صراحه كتسرع الدجاج وكتعطيه لون زوين، وكتجي الجلده ديالو محمره وبنين، وما كتجيش ديك الهريسه حاره. الصراحه كيمشي ليها الجهد ديالها مع الفران، كتجي زوينه. صافي غادي ندهن هاد الدجاج كامل بهاد الطريقه، من ظهرو من صدرو من كل شيء، والرجيلات ديالو من طبيعه الحال. صافي وغندخلهم للفران ونخليهم يزيدوا يتحمروا على خاطرهم. ومنين يطيبوا البنات حيدوا لهم داك الخياطه داك السيزاريان اللي درنا ليهم، عندك تنساوهم وتحطوهم هكاك للناس او للضياف ديالكم اللي غيجيو. منين يطيبوا غير سحبوا داك الخيط جروه غير بشويه وراه كيتحيد وكتبقى البلاصه مجموعه، ما كتشتت لا شعريه لا والو. صافي وكما قلت لكم ندهنهم هكا مزيان وندخلهم للفران. ومنين يطيبوا على خاطرهم ديك الساعه نشارك معكم النتيجه ديالهم كيفاش جاو. صافي هذه هي النتيجه ديالهم من بعد ما خرجتهم من الفران، راه تحمروا وطابوا على خاطرهم. الى عجبكم الفيديو ما تنسونيش بالضغط على زر الاعجاب، والناس اللي مازال ما تابوناتش معايا ضغطوا على زر ابوني وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد لوحته في القناه. وشكرا على المتابعه.